अब मैं फ़र्ज़ अव्वल ही के मुसाहिब नंबर 1 मौलवी नदीम सुरती मुतअल्लिम दर्जे तखस्सुस फी तजवीद वल क़िराअत को दावत देता हूँ, वो आएँ और कुरान अज़ीज़ की तिलावत पेश करें। أنا أقرأ برواية شعبة عن الإمام عاصم الكوفي من طريق يحيى بن آدم الصلحي من كتاب الكافي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيراتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن
ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس
وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. صدق الله العظيم. صدق الله العظीम। पहली घंटी में अपने जोश पर काबू पा जाओ। ये बेइंसाफी की बात है। अगर किसी की रियायत करते हो, क्यों करते हो? ये तो तकाबुल है, मुसाबका है, हर एक के साथ होना चाहिए। घंटी बजाने वाले यहाँ मेरे पास आइए। अरे कम सुने तो उनको बताओ, घड़े उनके सामने है, घंटी उनके कान के पास बजाओ। أعوذ
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. صدق الله العظيم. قرأ بها ابن شريح على ابن نقيس وقرأ على أحمد السامري وقرأ على أحمد بن يوسف القافلائي وقرأ على أبي بكر شعيب وقرأ على يحيى بن آدم الصلحي وقرأ على شعبة وقرأ على الإمام عاصم الكوفي رحمه الله تعالى. ماشاء اللہ. اللہ پاک موصوف کی تلاوت کو قبول فرمائیں. رک جاؤ. اس طالب علم نے درمیانے قرات میں درمیانی سورت سے بسم اللہ پڑھی ہے. اس کا کوئی ثبوت کسی روایت کسی طریق میں ہے تو مجھے بتاؤ. اگر نہیں ہے تو یہ بدعت کہاں سے لائی؟ غلط طریقہ ہے یہ. ہم ذمہ دار ہیں صرف اس بات کے کہ ہمارے اساتذہ نے جو ہمیں پڑھایا ہے اور ہم جو آپ کو پڑھاتے ہیں آپ اس کے مکلف ہیں. یہ نئی چیز قرآن کریم کے اندر پیدا کرنا قرات کے اندر پیدا کرنا غلط ہے. اس کا کوئی ثبوت کسی روایت کسی طریق میں نہیں ہے. بہت اگر تم کو شوق ہوتا ہے درمیان سے تو کہیے وفی قولہ تعالی فی سورۃ النبأ ان للمتقین مفازا حدائق واعنابا. شاید آپ فصل کرنے کے لیے بسم اللہ پڑھتے ہیں. فصل کرنے کے لیے بولو سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ ابھی جو ہم نے قرات کی یہ اب جو ہم پڑھنے والے ہیں اس کا جز نہیں ہے. لیکن بسم اللہ کا اضافہ اس زمانے میں یہ کون مجتہد پیدا ہوا؟ قرآن مجید میں قیاس کو کوئی دخل نہیں ہے.